أفضل وسيلة لمحاربة الروتين بالعلاقة التعبير عن الحب والحفاظ على الشغف. ما تقول هي بتعرف إنه بحبها، هي بحاجة تسمع منك إنك بتحبها. بدنا مصلحتك.